هذا الفيديو العائلة هندية، يقولون نسمع ببيتنا اصوات واشياء كلش غريبة، لدرجة انه حطوا كاميرات مراقبة بكل مكان بالبيت، وفعلا الكاميرات تسجل اشياء غريبة دا تصير بالبيت، وهم ينشرونها بقناتهم على اليوتيوب. لحد يوم من الايام صار لهم شيء خلاهم يتركون البيت مالتهم وينتقلون البيت ثاني. نشوف الفيديو ونرجع نكمل. किधर? مثل ما شفتوا وسمعتوا صوت الطفل يبكي، وهنا الأب ركض حتى يتأكد ويشوف شنو هذا الصوت، وبعد لحظات مرته صاحته وقالت له ابننا نايم بغرفته وماكو شي وتعال. شي غريب، حتى بوقتها من كان يركض الأب كان اكو طفل يركض باتجاه الباب رغم ابنهم كان نايم بغرفته. فايش تتوقعون هذا الصوت المن؟ وهذا الظل هل من الممكن يكون جن والعياذ بالله؟ نشوف آراءكم بالتعليقات.